يا جماعه انا واحد ماليش في الكوره، تمام؟ انا مش بتاع كوره ولا متوشه ولا مش عارف ايه، فين وفين كده ما بتابع الدوري الانجليزي وخلاص. انما لعب المنتخب مع الارجنتين، تمام؟ ده لا، ده حاجه تانية. ده حاجه تانية. ده انا شايف جوان. انا واحد لعب بلاي ستيشن فحافظ يعني البلاي ستيشن. ده جون بلاي ستيشن. ايه هيثم حسن ده؟ ايه ده؟ اهو خدها، اهو خدها منين؟ من ال 18 بتاعهم. واحد، اتنين، تلاتة ملمومين عليه، والتاني لما جه قطع منه بوقعة عطاها لمحمد صلاح وهو واقف عادي زي الفل، ربنا يحميه. وايه الثرو ده يا محمد يا صلاح؟ يا جدعان ايه ده؟ لا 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 والله انا اليوم دوت اصلا ما اتفرجتش على الماتش، تمام؟ انا لو كنت اتفرجت على الماتش قسما بالله كنت قلت احنا خلاص هناخد كاس العالم، او على الاقل هنروحوا النهائي. لا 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 يا جدعان، ايه ده؟ ايه ده؟ بص بص، صلاح ماشي اهو في نور الله، اهو اعطاها لهيثم. ايه ده؟ واه، واه، ايه اللي هو بيعمله ده؟ ايه دي؟ ايه ده؟ معرفش. لا لا لا، الله الله يفتح عليك. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟